السلام عليكم يا اغلى مشاهدين، لاباس عليكم؟ بخير هانيين. كنتمنى الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتلاحظوا خوتي، اليوم غادي نحضر معكم الكريب، يا ربي يعجبكم وتحضروه في البيوت ديالكم. هنا البنات غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا معلقه سنيده، معلقه الملح صغيرة، وكنقول لكم دائما الملح على حسب الذوق. عندي واحد 2 معالق ديال زيت المائده، عندي 3 الكيسان د ال force اللي رطب، عندي جوج بيضات، وعندي كيس فانيلا، وعندي نصف لتر من الحليب. هنا عندي الخلاط الكهربائي اللي هنا ضفت فيه جوج بيضات. دائما البنات البيض يكون بحرارة المطبخ. عندي واحد الكيس ديال ال vanille. هنا غادي نضيف الملح والسكر. غادي نضيف هنا نصف لتر من الحليب، اي حليب اي نوعية كتستعملوا ديروه، المهم يكون نصف لتر. غادي نطحن هاد العناصر جيدا ونتلاقاو عاوتاني. بعد ما طحنت البنات هاد العناصر جيدا، عفوا البنات راه غير كتجي في فمي البنات، يعني نتوما اللي كيدخل القناة ديالي كامل مرحبا به، سواء الرجال ام نساء ام ابناء ام ستات، اش قالوا المصريين، كلكم مرحبا بكم. انا اللي كيدخل لقناتي كيشرفني وينورني، شكرا ليه والله. عندي هنا 3 الكيسان ديال العنبه اللي غنضيفهم للخليط ديالي. دائما ال force يكون مغربل ويكون ال force رطب. غادي نخلط العناصر كاملة مزيان، نضربها بالخلاط الكهربائي حتى طحيني يتخلط مع العناصر كاملة كما كتلاحظوا اخوتي. الصراحة ريحه ال vanille طالعه منه غزاله كتشهي. هنايا خوتي غادي نضيف 2 معالق ديال الزيت اللي انا ذكرتهم لكم في المقادير. غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، هاد المرة غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، اي فيديو حطيته غادي ندير لكم المقادير في صندوق الوصف. واللي عاجبه شي حاجة واستطاعه ديالي انا نديرها يخلي لي شي commentaire، يخلي لي شي تعليق ويقول لي شنو بغيتو نحضر معكم في هاد سيدنا رمضان. يا ربي يدخل عليكم مبارك مسعود نتوما والعائلة ديالكم وحنا كمان معاكم. هنايا هذا الخليط ديالي وجد، غادي نصبو في هذا الاناء. هانتوما كتشوفوا البنات، يعني الخليط كيجي خفيف ما كيجيش ثقيل. هنايا البنات الا بغيتوه غليظ شوية ديروا مغرفه ونص، بغيتوه غير انا درت هنا مغرفه ونص، ولكن في الاخر وليت كندير غير مغرفه، وليت كندير هنا غير مغرفه، وكجاتني زوينة، جاني يعني خفيف كيطيب على خاطرو وكيجي مزيان. درت مغرفه ونص جاتني شوية ثقيلة، يعني على حسب المقله، انا على حسب المقله ديالي صغيرة. يا ربي يعجبكم الفيديو يا اخوتي وتشجعونا، راه دغيا كيطيب البنات الكريب، الصراحة كيجي غزال، خصوصا مع الشكلاط ولا حضروه مع هكا اللوز مهرمش والبنان وهذا. هنا البنات حرقاتني هانتوما خوتي قلبوه وبقاو كدوروه، راه كيتحمر كيجي غزال. هذا هو الفا ديالو، انا كيعجبني الفا ديالو على داير الصراحة، كيجي غزال والله الا كيجي غزال وكيجي خفيف. مازال ما طابت، نزيدو نقلبوها، ولحقاش انا ناقصه البوطه، لحقاش هو الكريب الا تحرق يعني ما كيجيش بحال اللي بغيتي نتيا، يعني هذا غير يبقى يعطي نقاط لداك الوجه ديالو صافي راه طاب. ها نتوما خوتي شفتوا، غادي ندير واحدة اخرى معاكم. المقله، دائما ديروا ديال البغرير ولا ديروا شي مقلة اللي ما كتلصقش، واللي عنده جوج مقلات وكان مزروب يدير جوج مقلات على الفرن ويخدم. يعني انا درت غير نص كيلو، درت غير مقيله وحده، درت غير نص كيلو باش ندير معكم الطريقة. يا ربي تعجبكم وتجربوها في البيوت ديالكم، وديروا الجرس البنات باش يوصلكم كل جديد. الله ينوركم، اختكم محتاجه للمساعدة، الله يكرمكم. هانتوما خوتي هذا هو الكريب الحلو. غادي ان شاء الله ندير معكم كريب مالح، وندير معكم طريقه الكريبات وحده اخرى. بصح بغي الصحة والسلامة والهنا يا ربي. هانتوما خوتي اليوم غادي باش ندوز نحضر معاكم، نحضروه، نديروا له الشكلاط ولا ديروا له اي حاجة بغيتو تزينوه بها، العسل ولا اي حاجة. ما راه ماشي انا ما نديرش الشكلاط نتوما ديروا الشكلاط، اي حاجة بغيتو تزينوه طاحت لكم في البال ديالكم ديروها له. حتى انا ما كتعجبكمش ما ديروا له والو، ما ديروا له والو. كيجي خفيف البنات، والله الا لا كيجي خفيف وظريف. قولوا لي كتشكري راسك؟ لا والله البنات ما كنشكر راسي، انا بعدا عجبني. هنا البنات انا غادي ندير له هذا الشكلاط، هذا اللي عندي هو اللي موجود عندكم نتوما. الشكلاط ما عندكمش جيبوا غير الشكلاط ذوبوه هكا مع شوية في حمام مريم وديروه له. انا غادي نزين وحده على وجهها وحده غادي نزينها على قفاها باش تشوفوا الشكل اللي بغيتو ديروه ديروه. ها نتوما البنات شوفوا، انا كيعجبني هاد القفه ديالو ولكن كل واحد والراي ديالو. ها نتوما انا درت لكم كل واحد درت له خاطرو. غادي نبدا نزين البنات، وانتم ها نتوما خليكم معايا، يا ربي يعجبكم la vidéo ان شاء الله. فيديوهات اخرى في القادم ان شاء الله غادي ننزلها لكم. راه غير اختكم كانت عيانه شوية، ماشي ظروفي، والله يدير الخير اخوتي. الله يجعل ربي يستركم، يستر وليداتكم، ويحفظكم ويحفظ لكم عائلتكم يا رب. بنتي قالت لي هلكتي الشكلاط، قلت لها خليني نزين الشكلاط، كيعجبني انا الحلاوة، كتعجبني الشكلاط. ولكن اخوتي اللي عنده السكر ولا اللي عنده هذا يخليه غير هكاك، ما يدير له لا هذا لا عسل لا حتى شي حاجة، ما يدير له والو. يا ربي تشفي جميع المرضى المسلمين يا رب. الصراحة فاش كديري شي حاجة وكيكون شي واحد في الطبلة ما كياكلش شي حاجة صافي، يعني كتحسي بلا راه. ولكن هكاك الواحد ما عنده ما يدير لهاش الشكلاط، ما يدير لهاش العسل، يقدر يدير لها شوية زيت البلدية وياكلها. قربت البنات ننتهي معكم، قرب الفيديو ينتهي. يا ربي يعجبكم وتبارطاجيوه لنا مع عائلة، مع الاحباب، مع الاصحاب. والله ينوركم اخوتي، وشكرا لكم اللي خطيكم. كاين الناس في الصراحة اللي كيدخلوا عندي ديما كيخليو لي تعليق وكيخليو لي شكر، وشكرا ليهم بزاف. يعني انت واخا ما تكونيش مسجعه غادي ديري واحد الحاجة كديريها. كنتمنى من الله اخوتي يعجبكم هذا الفيديو اللي قدمت معاكم. شكرا لكم الله يخطيكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء. كنتمنى يدخل عليكم هاد شعبان مبارك مسعود. ما تنساوش اختكم من تشجيع والجرس. شكرا لكم والى اللقاء، الى الفيديو القادم بحول الله.